السلام عليكم المشاهدين. اليوم ان شاء الله جيت نحضر معكم وصفة الغذاء. عندنا طاجين وشلاضة والزعلوك بطريقة مختصرة. من اخوتي غنبدا معكم بسم الله على بركة الله، اللهم صل على الحبيب، اللهم صل على رسول الله. هنا اخوتي غنقي البطاطا، عندي مطيشه، عندي الدنجال، عندي جوج خيزوات، بطاطا، عندي بصله، والطويجين ها هو حدانا، وعندي الكفتة. طاجين اخوتي هو حدايا هنايا، حطات هوايا. غادي نصف الطاجين هنا. امكم خديجة وليداتي، رانايا عيانه شوية، الله ينجيكم ويحفظكم. شحال هادي ما حطيت، قلت نصور معكم فيديو نحطو. والله الا عيانه المشاهدين، وليداتي بنياتي، الحمد لله والشكر لله. هنا ديت دوك الدنجالات غنشويهم فوق البوطه، نحيد لهم باش نحيد لهم هذيك القشرة ديالهم. غندوز الخيزو تا هو غنقيه صافي. بعد ما نقيت البطاطا، البطاطا هي نقيتها وخيزو. دابا نقطع هاد البطاطا، غادي نحيدها وغادي نصف الطاجين اخوتي، هو اللي غادي نصف فيه لحد شوية سخون. اش غادي ندير؟ راني نصف الطاجين. انايا راه مشيت درت نضاضري، ايوا لصق فيا الوليد، رانا ديتو عاوتاني وسديت عليه، ندير لهم خاطرهم شوية ونرجع شوية. انا خوتي غنقطع ما علينا، نقطع بعد ما قطعت البطاطا قطعت خيزو حتى هويا طرانش صافي. هنايا البصله حتى هي غنقطعها، صافي. وردو الطاجين ديالنا. والله اخوتي الا غاسمحوا ليا مع الوقت ومع شحال هادي غبرت عليكم. اللي تيسول عليا في الواتساب تيقول لي خديجة واش ما حطيتيش، نقول لهم رانا عيانه شوية. خوتي راه العقل اللي تيدور بحال الرحى. يا رب تسمح لينا مع هاد الازمة، لا اله الا الله محمد رسول الله. انا غنجبد شوية الربيع، باقا كاع ما قطعتوش هذاك الربيع، عاد دخلتو الثلاجة هكاك. دابا غنقطع شي عراش صافي. غنقطع بعد ما نقطع، قطعت مطيشه والبصله والخيزو. هنايا غندير النص والنص غنخليه في الكبسه، والنص الاخر غنخليه نديرو في الزعلوك. صافي. هنايا البنات راه تنزربو نعاود باش على حسب الوليدات، خاصني ثاني عاوتاني نقابلهم لا فاقو. هنايا تندير سكينجبير، التحميره، الخرقوم، الكمون، التوابل كاملة مليحة. صافي. غنقطع واحد المطيشه حتى هي نحكها. شوفوا هنايا راه غادي نقلب الحكاكه. صافي. هنايا غنديه نشعل عليه البوطه وغادي نقص عليه ونخليه. درت الزيت، رجعت عاودت درت الزيت باش ما نسيتو، عاوتاني رجعت ليه. صافي هنايا غنمشي نشعل عليه. ديما المشاهدين تنقول لكم البوطه راه فاوت على البوطاجي، اللي متبعني راه عارف. وما تنسونيش اخوتي من الاشتراك، اللي هو جديد يشترك، شافني يشارك في القناة، واللي هو قديم معنا يخلي commentaire وواحد ال like، فضلا ليس امرا. الله يحفظكم، الله يسهل الامر ديالكم. هنايا غنحك واحد راس الثومه صافي، وغندير ديك القزبر والمعدنوس، وندير ديك المطيشه. ندير التوابل حتى هي، ندير التحميره، الخرقوم، البزار، كمون، شوية السودانية باش غنصاوب هاد الزعلوك. هنا المشاهدين راه الصوت لا بغيت نخدم زعما وندير معكم الصوت ديالي، ولكن اخوتي راه الصداع ديال الوليدات داكشي علاش نصور دغيا بعدا نحط فيديو معاكم هكاك تجيني ساهله. الا كان الصوت وفيديو وكلشي تجيني ساهله في الرميان، ماشي بحال تنسجل الصوت بوحديتو عاد نخدم بوحديتو عاد الصوت بوحديتو، من تيكون الصداع تنديرها. هنا خوتي راه الدنجال بعد ما شويتو جبت ليه بلاستيك غذائي ودرتو فيه حتى حيدت ديك القشرة. صافي هنا ما نغسل ما والو، نحيد ليها القشرة ديالو صافي، ونلوحو عاوتاني مع ديك المطيشه والإقامة الثومه والقزبر. هنايا راه حركت الطاجين لا يعود يتحرق، طلعت عليه واحد طليله. صافي هنايا راه غادي ندير هنايا الدنجال. هنايا قطعت هاد الدنجاله وصلاح بلاتي تنخرج. تا غادي بعد ما درت الدنجال ومطيشه والإقامة غادي نردها فوق البوطه، نرجع لهاد الكفتة حتى هي قمتها، وغادي ندوز ندير كواور. الله خوتي الا بغيت غير نسجل الصوت ديالي دابا راه صداع، ما عرفتش كيفاش غنخدم على هاد القناة وحق الله. لقيت شي تبرزيط غاسمحوا لي وصافي. والله اخوتي لا غاسمحوا لي، ها نتوما تشوفوا درت الصوت بوحديتو والتصوير بوحديتو، ولكن اخوتي والو والو. صافي بعد ما صبت داك الكفتة هنايا راه الطاجين ها هو، راه ديك خيصو الزعلوك ديالنا ها هو رديتو حتى هو حدا الطاجين. وصافي اخوتي دغيا غنسرب باش نكمل ان شاء الله. هنايا غنرمي البطيطه اللي قطعناها مرصوات ونخليها طيب على خاطره، الطويجين يطيب على خاطره. هنايا غنقطع هاد مطيشه الشلاضه. صافي هنا غنقطع مطيشه وغندير ديك الكفتة في الطاجين، ونتلاقاو ان شاء الله في التقديم. ديك الكفتة راني درت منها وخليت منها في داك الطبيصيل الصغير باش الا بغيت ندير شي بيتزا ولا شي حاجة نلقاها، ما غنديرش داكشي كامل. صافي هنا غنقطع الربيع حتى هو، غنزيد هاد شوية هنايا في الشلاضه وشوية غادي نزيدو على الكفتة بعد ما نرميها في الطاجين. هنايا غادي صافي دابا بعد ما استوت ليا الخضرة شوية، طابت واحد شوية دخل الطياب، عاد غادي نستف هاد الكفتة. كاملة غادي التوجيه ديال الطاجين كاملة نستف عليه. صافي هنايا داك الفلفله حارة، داك شوية الربيع اللي احتفظت به تا هو زدتو. ايوا هنايا خوتي غادي ان شاء الله نسد عليه تيطيب واحد نتلاقاو. هنايا ها هويا بعد ما طاب الزعلوك ديالنا اللي صوبت معكم وحضرت هو هذا. وبالسلامه عليكم اخوتي حتى الفيديو اخر.